بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الدرس ان شاء الله راح اكمل الدرس اللي بديناه في اليوم اللي فات او في الاسابيع اللي فاتت. تكلمنا عن بعض الرياكشنز اللي تصير داخل جسم الانسان. في الدرس السابق تكلمنا عن الاكسيديشن رياكشن. في هذا الدرس راح نتكلم عن رياكشن اخر وايضا رياكشن مهم يحصل في جسم الانسان وتحديدا داخل خلايا الجسم، وهو الفوسفوريليشن and dephosphorylation reactions. هذه الرياكشنز تصير داخل جسم الانسان، ومثل ما هو مبين ان هي عمليه فسفره، فاذا اضافه فوسفور جروب او ازاله فوسفور جروب. فاذا هذا الرياكشن عباره عن addition or removal of a phosphate group. فاحيانا تكون العمليه ان نضيف فوسفور جروب للكومبوند او نشيل الفوسفور جروب from the compound أو from the molecule. فإذا احنا لو افترضنا في البداية عندنا عملية adding للفوسفور جروب، عندنا compound A أو molecule A راح نضيف عليه فوسفور جروب inorganic phosphate أوكي على المولكول A، فيعطينا شنو؟ عبارة عن AP، يعني المولكول هذا أضفنا عليه الفوسفور جروب. فهذا المولكول يعتبر فوسفوريليتد، فاذا هذا المولكول اصبح فوسفوريليتد. ليش؟ لان اضفنا فوسفيت جروب على هذا المولكول. احيانا نشيل الفوسفيت جروب من المولكول، فالاي بي لو افترضنا ان عندنا مولكول فوسفوريليتد، فاذا بعد ذلك اذا ازلنا الفوسفيت جروب راح نشيل يعطينا اثنين كومبوندز، واحد يسمونه الكومبوند من المولكول A وعندنا الاورجانيك فوسفيت. فاذا هذه العمليه تسمى ديفوسفوريليتد. فاذا السهم طبعا غلط هني، السهم هذا يتوجه الى المولكول A، فاذا المولكول A اصبح شنو؟ ديفوسفوريليتد. هذه العمليه طبعا ليش مهمه؟ مهمه لان عمليه الفوسفوريليتد والديفوسفوريليتد مثل السويتش. اذا نسوي فوسفوريليتد سوينا سويتش اون، إذا نسوي ديفوسفوريليتد نسوي سويتش اوف. طبعا هذا غالبا يحدث مع الانزيمات، فاحنا اذا سوينا فوسفوريليتد لبعض الانزيمات فاحنا سوينا لها سويتش اون، واذا سوينا ديفوسفوريليتد لبعض الانزيمات فتصير سويتش اوف. وليش قلنا غالبا؟ غالبا يكون العكس، احيانا يكون العكس، يكون الديفوسفوريليتد عباره عن اكتف للانزيم، واحيانا الفوسفوريليتد عباره عن inactive للانزيم. فاذا usually not always الانزيمز اذا كانت phosphorylated، اذا حصل لها phosphorylated راح تصير active، و usually not always الانزيم هذه اذا حصل لها dephosphorylated راح تكون inactive. واحيانا العكس، احيانا الفوسفوريليتد يصير inactive والديفوسفوريليتد راح يكون active، مثل ما راح نشرح في هذه العمليه وهذا المثال. وقلنا ان عمليه الفوسفوريليتد والديفوسفوريليتد عباره عن مثل السويتش. اذا سوينا الفوسفوريليتد في غالب الاحيان راح نشب اللمبه نسوي سويتش اون، والديفوسفوريليتد راح نسكر اللمبه، راح نسوي يعني معناته سوينا لها سويتش اوف. خلينا ناخذ بعض الامثله على ذلك. احنا كنا نعرف ان الكرنسي اوف انرجي في الجسم هو الاي تي بي. الاي تي بي هو يعطينا الطاقه. انا الحين احرك ايدي، اتكلم، احرك لساني، احرك جسمي، شنو هذا عباره عن اي تي بي. يتم تفاعلات، يتفاعل مع العضلات فنتحرك، نحرك ايدنا، نحرك اجسامنا. فاذا الكرنسي للجسم هو الاي تي بي، الكرنسي للانرجي. تحديدا في الاي تي بي في عندنا عمليه فوسفوريليشن. شلون؟ احنا لما عندنا اي دي بي، جزء ماده تسمى الاي دي بي، نضيف لها الانورجانيك فوسفيت ويعطينا الاي تي بي. فاذا اي دي بي بلس انورجانيك فوسفيت يعطينا اي تي بي. هذه العمليه تسمى بالفوسفوريليشن. هذا مثال للفوسفوريليشن. ومثل ما قلت احيانا يكون الفوسفوريليشن يكون inactive للانزيم، واحيانا والديفوسفوريليشن يكون اكتف. مثال على ذلك هو هذه الدوره اللي قدامنا. احنا عندنا ماده في جسم الانسان تسمى بالبايروفيت.
طبعا هذا الموضوع كله يحتاج محاضرة كاملة، أنا سريعا راح أسوي هالشيء هذا. عندنا انزيم يسمى بالبايروفيت ديهايدروجينيز. هذا البايروفيت ديهايدروجينيز يسوي وظيفته انه يحول البايروفيت الى الاسيد الكو اي. فاحنا عندنا بالجلايكوليسيس سايكل اخر مولكيول نحصل عليه هو البايروفيت. بعد ذلك البايروفيت يدش الى الميتوكوندريا في الماتريكس تحديدا يتحول الى اسيد الكو اي، ولكن قبل لا يتحول البايروفيت الى اسيد الكو اي لازم نسوي له عمليه تسمى بالبايروفيت ديكربوكسيليشن. هذه العمليه يتحكم فيها انزيم يسمى بالبايروفيت ديهايدروجينيز. والتحكم بهذا الموضوع له علاقه بشده التمرين والرياضه. فاذا انا كنت قاعد انا ما احتاج الى طاقه، واذا كنت قاعد اتحرك احتاج الى طاقه. فاذا في عباره عن امور تحدد ريجوليشن لعمليه انتاج الطاقه. احد الامور اللي تخلينا نتحكم بعمليه انتاج الطاقه، حجم انتاج الطاقه، حجم انتاج الاي تي بي، هو ان احنا ما نخلي البيروفيت يتحول الى اسيد الكو اي، لان اذا تحول الى اسيد الكو اي راح يعطينا طاقه. شنو اللي يخلي هالموضوع الريجوليشن حق تحويل البيروفيت الى اسيد الكو اي؟ انزيم يسمى بالبيروفيت ديهايدروجينيز. هذا الانزيم شلون نتحكم فيه؟ بالفوسفوريليشن والديفوسفوريليشن. اذا سوينا فوسفوريليشن عن طريق طبعا انزيم يسمى بالكاينيز، نسوي للانزيم هذا inactive. فبالعكس اذا سوينا فوسفوريليشن للبيروفيت ديهايدروجينيز راح يصير inactive هذا الانزيم. وعن طريق انزيم يسمى الفوسفاتيز اذا سوينا ديفوسفوريليشن للبيروفيت ديهايدروجينيز راح يصير الانزيم اكتف. فهذا مثال مختصر راح نشرحه ان شاء الله في دروس مستقبليه معمقه يحتاج الى محاضره كامله نوضح شلون الريجوليشن للبيروفيت ديهايدروجينيز، ويعطينا الهدف من هذا الانزيم ان احنا نثبت بان بالعكس ان احيانا تكون الفوسفوريليشن تسوي عمليه اكتف والديفوسفوريليشن ان اكتف، والديفوسفوريليشن تعطينا اكتف للانزيم. فباختصار اخر الدرس اللي راح نقوله انه في رياكشن عندنا في الجسم عباره عن سويتش اون او سويتش اوف. هذا الرياكشن يسمى بالفوسفوريليشن والديفوسفوريليشن. الفوسفوريليشن هو عباره عن اضافه فوسفيت جروب، والديفوسفوريليشن عباره عن ازاله هذا فوسفيت جروب من المولكيول. هذا هو درسنا اليوم، وتابعونا مع الدروس السابقه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.